كان المرأة يعني عملت يعني حبوب عن فرجها بفرجها أو دخلوا لك حقنة بدورك، دي قالوا كلها شنو تفطر الصائم عند شنو؟ عند المالكية. جزاكم الله خير يا جماعة وبارك الله فيكم. بعد الأسئلة يا جماعة الزول ما ضغط يمشي، عندنا شيوخنا اثنين بعد الأسئلة إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وآله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الميامين. ما بعد، اليوم إن شاء الله نختم كتاب الصيام من يعني الأحكام كلها بتتعلق بالصيام من كتاب أسهل المسالك. كتاب أسهل المسالك. طيب، يقول الشيخ رحمه الله تعالى: قال: نسيان ذا في الفرض يوجب القضاء كالسبق مما استاك أو تمضمض، والشك في الفجر أو الغروب أو ابتلاع البلغم المغلوب، أو عامدا في النفل فطرا حرم ولو عليه بالطلاق أقسم. الكلام ده معناه شنو؟ يعني بيتكلم عن الزول إذا وقع نسى، أكل أو شرب ناسيا، أو استاق عمدا ناسيا، أخرج القي من جوفه ناسيا. المهم من وقع ناسيا عند المالكية قالوا يجب عليك القضاء، تقضي اليوم ده لو ناسي، أكلت ناسي. يعني مثلا بكرة لو الصيام إن شاء الله وإنت مفتكر زي أيام زمان، جيت دخلت الله وشربتها، ما كنت عارف إنه ده الصيام، بعد ما شربت تذكرتها الليل الصيام. أيوة، المالكية قالوا عليك شنو؟ عليك القضاء فقط دون الكفارة. لكن ورد في السنة النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث في الصحيحين قال: من أكل أو شرب ناسيا فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقى. أيوة، لكن المالكية قالوا لا، احتياطا نزول شنو؟ يقضي اليوم. ثم قالوا كذلك مما يوجب القضاء فقط دون الكفارة، قالوا كالسبق مما استاك أو تمضمض. زول شغال يسوق فسبق شيء إلى جوفه، قام دخل شيء إلى جوفه ومو قاصد، يعني غلبة، قالوا عليك شنو؟ القضاء برضو. يعني أنت تسوق بالمعجون مثلا وقام دخل شيء، أو كذلك يعني سوقت بعود أخضر، دخل طعم، حسيت بطعمه داخل الجوف، قالوا عليك شنو؟ القضاء دون الكفارة، لأن أنت ما قاصد. قالوا كذلك أو تمضمض الإنسان، أنت أثناء الوضوء تمضمضت فدخلت شنو؟ جزء من الماء على شنو؟ على بطنك، قالوا عليك شنو؟ عليك القضاء فقط. ثم قالوا ومما يوجب القضاء الشك في الفجر أو الغروب. زول قام قبل صلاة الفجر داير ياكل وشك هل الفجر طلع ولا ما طلع ولا ما طلع، ده الزول قاعد في الخلا أو ما عنده ساعة يضبط بها الزمن. قالوا لو أكل وبعد ما فرغ من أكله كان سمع الناس يصلوا، قالوا عليك القضاء. يعني انت اكلت معناه شنو؟ اكلت بعد الفجر. لكن زول اكل مثلا فتبين له انه اصلا اكل الساعه 3 صباحا، ده ما عليه القضاء، لانه شنو؟ اكل اصلا الساعه 3 صباحا. قالوا كذلك الغروب، شكيت في غروب الشمس. الايام دي مرات يا جماعه تشوف الشمس غابت والزول يقوم مؤذن وهي ما غابت، باقي دقيقتين 3 دقائق، فتبين لك انه نص الشمس بعد شويه اكلت لقيت الشمس ما غابت، عليك شنو؟ عليك القضاء. ثم قالوا يعني شيء برضو يوجب القضاء فقط، قالوا أو ابتلاع البلغم المغلوب. أو ابتلاع البلغم المغلوب. البلغم يا جماعة مقصود بها النخامة، مقصود بها شنو؟ النخامة التي تخرج شنو؟ من الصدر. دي قالوا طبعا المالكية قالوا زول إذا عنده نخامة طلعتها حتى وصلت إلى الفم قالوا تبزغها، لكن قالوا بلعتها متعمد النخامة قالوا عليك قضاء يوم. أيوة، عندهم قضاء يوم. كذلك قالوا لو برضه شنو؟ غلبت عليك هي ذات بطلك ما تطلع، غلبت عليك ودخلت برضه، قالوا عليك القضاء. لكن بعض المالكية قالوا الريق بتلع الريق وحتى النخامة قالوا لو غلبت عليك قالوا ما عليك شيء، لأنه قالوا يصعب الاحتراز منها، والدين ده دين شنو؟ دين يسر. ثم قالوا كذلك مما يوجب القضاء، قالوا أو عامدا في النفل فطرا حرم ولو عليه بالطلاق أقسم. المالكية عندهم مسألة،
يعني زول قال لك ما يجوز لك الافطار عمدا في النوافل، يعني مثلا صايم اثنين وخميس قال لك ما يجوز لك تفطر عمدا. ورد في حديث النبي صلى الله عليه وسلم قال الصائم امير نفسه، المتنفل امير نفسه. يعني انت لو صايم اثنين وخميس انت بالخيار ممكن تفطر ممكن تواصل. الملكيه قالوا لا، قالوا لا بد زول صام حتى لو اثنين وخميس صمت وفطرت في اثناء تقضي اليوم ده في النفل. ايوه في النفل قالوا تقضيه، ده المالكيه لو فطرت فيه، لكن ما عليك كفاره، في النوافل ما في كفاره. قالوا شنو؟ الافطار فوق حرام، حتى قالوا ولو عليه بالطلاق اقسم، زول حلف عليك بالطلاق طلاق ثلاثه قال لك شنو؟ بفطر. قال لك ما تفطر. دي المالكيه، لانه المالكيه عندهم النافله ما يجوز قطعها، حتى في الصلاه دي مثلا صليتك ركعتين والصلاه قاموها قالوا لك ما تقطعها تواصل. لكن طبعا ورد في السنه النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا اقيمت الصلاه قال فلا صلاه الا المكتوبه، يعني انت مثلا الناس قاموا صليت يا دوب كبرت تقطع الصلاه طوالي. طبعا في ناس بتعب السلام عليكم، ما السلام عليكم بالنيه بس وتجي تقيم مع الناس. يعني في الركعه الثانيه قالوا في النهار الثانيه تخفف، قالوا ممكن تواصل. ايوه لكن لو قطعت ما عليك حاجه. الناس يقولوا بسلام، الناس يقولوا بسلام. لا سلام ما في، بالنيه بس تقطع شنو بالنيه. ثم ذكر بعض المسائل قال لا فيها قضاء ولا كفاره. قال ولا قضاء في غالب من مذي أو قيء أو من بلغم أو مني، لا ذباب غبرة الطريق أو صانع الجبس أو الدقيق. قال لك ده كلها لا عليك قضاء ولا عليك كفارة. أيوة قالوا والحاجة لا قضاء في غالب من مذي. المذي يا جماعة يشبه البول، يخرج عند مقدمات الشهوة، نظرت لك أو استدمت النظر في حاجة محرمة للنساء ولا الأفلام فخرج منك شنو؟ المذي غلبة، غلب عليك، قالوا ما عليك قضاء. ما عليك شنو؟ ما عليك قضاء. انت قالوا دي في طبعا عندنا المذي عند المالكية عليك القضاء والكفارة، عليك القضاء دون الكفارة. لكن قالوا لو غلب عليك مثلا انت بس نظرت نظرة بسيطة طوال نزل منك شيء، قالوا ده شنو يا جماعة؟ ما عليك حاجة. لكن قالوا ودمت النظر في مرض عين فيها لما داعي، يعني كترت على النظر واستدمت عليك شنو يا جماعة؟ القضاء. قالوا كذلك أو غلب عليك القي، زول طرش ورجع شيء غلب عليك وانت ما دعمته ورجع، قالوا في هذه الحالة شنو؟ ما عليك، لأنه غلب عليك ما قدرت انت كنت حريص أن تطلعه لكن فوق ده كله رجع ما تحكمت. أيوة قال لك ما عليك حاجة. قال أو من بلغم، كذلك النخامة لو غلبت عليك نهاية انت حريص تطلع لكن ما طلعت لك ما عليك حاجة. ده كله في رمضان، ده كله في رمضان أثناء الصيام. قالوا كذلك أو مني، يعني زول غلب عليه كذلك المني، طلع منه المني غلبة ما قدرت تمسكه، في هذه الحالة شنو قالوا عليك؟ شنو؟ ما عليك أي حالة قضاء ولا كفارة. كذلك قالوا ولا ذباب، يعني زول نايم في المسجد في الأيام دي جاء الذبابة دخلت داخل الفم وبلعتها زت، قالوا شنو في هذه الحالة دي؟ وقالوا الباعوض برضو ما بأثر، لكن قالوا القمل والباعوض والقمل، لا القمل والبرغوث قالوا ده مؤثر لأنه ده يمشي مشي يتجع طوالي، لكنه ذات طي طيارة. قالوا كذلك ولا غبرة الطريق، الغبار بتاع الطريق انت ماشي جاك اللوليز ده قام دخل غبار جوا، قالوا برضو شنو؟ ما مؤثر، ده إجباري. قالوا أو صانع الجبسي، يعني زول بيشتغل في الجير بجير برضو دخل فيه شنو يا جماعة؟ الغبار. أو الدقيق، زول شغال في طاحونة، يعني شغال في طاحونة وكرفت الدقيق ما عليك حاجة لأنه أنت صانعه، أو قالوا البكيلو، لكن أنت ممكن ما تجي براك تيجي خاش الطاحونة، ما تيجي خاش براك، يعني في زول تلقيه بيجي خاش براك يفتش شنو؟ يا جدار يشم الدقيق السمع هذا، لا قالوا ده غلط. ثم قال وخمسة في عمدها تكفر، قال لك في 5 أشياء لو عملتها عمدا عليك القضاء والكفارة. قال ولا تعذر إلا بتأويل قريب يعذر، قال لك في 5 حاجات لو وقعت فيها عليك مع القضاء الكفارة. قالوا اللي في حاجة واحدة عندك عذر بتأويل قريب. أول حاجة مع مسألة التأويل دي في حاجة اسمها التأويل. التأويل هو صرف اللفظ عن ظاهره، يعني أنت ما كنت فاهم القصة. قالوا التأويل القريب التي تعذر فيه، ده يقصده المالكي، قالوا التأويل القريب هو أن يفعل الإنسان يفطر في رمضان بشيء استند إليه، عندك دليل، ده أنت معذور هنا. زي شنو مثلا؟
زول مثلا امرأة حائض بتحيض المرأة وعارفة حيضة ده مثلا بيجيها يعني في الشهر بيجيها يوم 22 أو 17 أو يوم 15 وبجيها بعد الفطور، قالت الليلة خلاص الحيض حيجيني أنا من الصباح فاطرة، من الصباح تشرب وتاكل وجاهزة. قالوا دي معاه القضاء والكفارة لأنه ده غلط. ما جاء هي الصوم إن جاء خلاص وما جاء خلاص، لكن هي براء. أو قالوا كذلك زول مسافر، قال الليلة الله مسافر، من الصباح شرب وأكل ويش، بعد شوية تبين له إنه ما سافر، قالوا عليه القضاء والكفارة. لكن إلا تمشي تشدري حالك وشديتها وقمت خلاص والحمار جهزتها إنك ماشي بلد والمسافة طويلة 83 كيلو أو العربية جاهزة، فهذه الحالة تأكل. لكن أنت قاعد في بيتك تفطر غلط. أو قالوا كذلك زول متوقع على المرض، شاف ناس بيته كلهم مرضوا، قال خلاص المرض ده حيجيني بكرة، شعر إنه في علامات للمرض، قال خلاص أنا يجوز لي الإنسان طبعا المريض يفطر، قال خلاص أنا من الصباح اللي فاطر ما أدعي بنفسي ساي حامرض، قالوا عليك شنو؟ القضاء والكفارة ولو مرضت. قالوا طيب، قالوا في رمضان أول حاجة قالوا في رمضان قدت باختياري فرفع النية بالنهار أو أكلا أو شربا بفم عمدا أو من جماع أو مني قصدا. طيب الكلام معنا شنو؟ الخمسة ديل. أول حاجة قال لك الكفارة لا تجب إلا في صيام رمضان، إلا في صيام رمضان. جو صايم اثنين وخميس وفطر عمدا ما عليك شنو؟ عليك القضاء فقط لكن ما عليك الكفارة. أيوة، بس قالوا خاص برمضان. أول حاجة قالوا من الأمور التي تجب القضاء والكفارة فرفعوا النية بالنهار، نص النهار قلت خلاص الليلة عازم دار أفطر، مشيت كابست في البيت ما لقيت أكل ما لقيت أي حاجة، قالوا عليك القضاء والكفارة، لأن جماعة الصيام بشنو؟ بالنية، عزمت إنك ده تفطر خلاص فطرت. أيوة. الأمر الثاني قالوا أو أكلا أو شربا بفم عمدا. طبعا يا جماعة الزول بياكل بفمه وبين خالته بياكل بياكل كذلك بالوريد، أو كذلك يدخل له شيء بأذنه يعني نقطر شيء أو بعينه. قالوا التي يجب عليك القضاء والكفارة إذا كان دخل بالفم، أما إذا كان دخل بالوريد أو بأي طريق آخر، أو اتكحلت ووجدت طعمه أو قطرت قطرة ووجدت طعمها، قالوا في الحالة دي شنو؟ ما عليك شنو؟ الكفارة، عليك القضاء فقط. طيب الدليل نفس الدليل، عليك القضاء فقط ما عليك الكفارة إلا بالفم. الفم عليك القضاء والكفارة. لا الدليل قضاء. أيوة الدليل قضاء فقط. طيب قالوا الشرط يكون عمدا، يعني لو الزول ناسي ما عليك الكفارة. ثم قالوا أو من جماع أو مني قصدا، كذلك إنسان جامع أثناء النهار برضو عليه القضاء والكفارة. كذلك إنسان أخرج المني متعمدا، وده جماعة موجودة تسمى بالعادة السرية، خطيرة جدا. كون إنسان يخرج المني بأي طريقة كانت دي مؤثرة وتؤدي شنو؟ إلى هلاك الإنسان من يعني من ضرر في بصره وفي جسده وفي جميع بدنه، خطيرة جدا. زول يعملوا في نهار رمضان ده برضو شنو يا جماعة؟ عليك شنو؟ القضاء والكفارة. يعني قالوا شنو؟ أو مني قصدا، يعني قاصد. قاصد كيف؟ إذا كان المني طلع منك بدون قصدك ما قاصد ما عليك حاجة. طيب ثم جاء يتكلم عن خصال الكفارة، قال لك الكفارة كيف؟ الكفارة يا جماعة عند المالكية لازم تعرفوها ثلاث حاجات. أول حاجة تعتق رقبة مؤمنة، زمان كان في اعتاق الرقاب، ده زمان الصحابة وبعده. ده المأسور. أيوة ده المأسورين. أو شنو؟ قالوا تصوم شنو؟ شهرين، تطعم 60 مسكين، أو تصوم شهرين متتابعين، دي الكفارة. والمالكية عندهم الكفارة بالتخيير، مخير تأخذ واحدة من الثلاثة. ثم قال مالكي وهي على التخيير إما أدى 60 مسكينا لكل مدة، أو صام شهرين ولاء نسق، أو مؤمنا رقا سليما أعتقا. ومن توانى في قضاء رمضان مفرطا حتى أتاه الثاني عليه جابا لكل يوم إطعام مد مع قضاء الصوم. أول حاجة قالوا هي على التخيير، يعني مخير فيها تأخذ واحدة من الثلاثة. قالوا إما أدى 60 مسكينا لكل مدة. المالكية عندهم أفضل حاجة الإطعام. المد يا جماعة مقدار شنو؟ بسط اليدين الكفين، ده اسمه المد. والكيلة ده يا جماعة فيها يعني فيها 6 صاع، والصاع فيه 4 ب24 مد، يعني تدي زول كيلتين ونص بتكفيك شنو؟ 60 يوم.
وهي مسكين تدي مد، المسكين واحد تدي مد، مش تجمعها كلها تدي مسكين واحد. تعبيرها بالرطل، رطل تدي المساكين كيلة عيش ولا كيلة قمح. لكن قالوا ما يجوز المالكية تجمع الناس على غدا ولا فطور، ما جايز. أي زول تدي شنو؟ حقه برا. ما قدرت عليها، قالوا أو صام شهرين، تصوم شهرين متتابعين. قال ولاء النسق، أن يكون متوالي متصل، وكذلك منسقا مع شنو؟ مع بعض. قالوا أو مؤمنا رقا سليما اعتق، أو تعتق رقبة، والشرط فيها قالوا الرقبة تكون سليمة، لأنه شنو غير المريضة بتكون ناقصة الأجر، ناقصة المال، يعني ما يكون مشلول ولا يكون أعور ولا كذا، أيوة يكون سليم، وأن يكون مؤمن كذلك. ثم قال ومن توانى في قضاء رمضان مفرطا حتى أتاه الثاني عليه إجابة لكل يوم طعام مد مع قضاء صوم. يزول يا جماعة السنة فاتت ما صام رمضان، فطر له 3 يوم 4 يوم، ولما جاء رمضان ده ما صام، ما قضى، قام قضى بعد رمضان ده، تقضي وتضعم. تقضي شنو يا جماعة؟ تضعم، لأن أنت فرطت حتى جاك رمضان شنو؟ الآخر. كذلك ذكر مسألة الحامل والمرضع. مسألة الحامل والمرضع يا جماعة، المرأة تكون حامل أو مرضع عندها خيارات. أول حاجة ما أنت خاف على الجنين دي عليها شنو يا جماعة؟ مع القضاء عليها تضع مع اليوم كل يوم مسكين. أما لو خافت على نفسها دي مريضة عليها القضاء فقط. كذلك شنو يا جماعة؟ المرضع دي عليها شنو؟ بالاتفاق عليها شنو؟ عليها القضاء والإطعام، لأن أصلا خايفة على ولدها. لكن الحامل بعضهم حمالة على شنو؟ المريضة، وبعضهم حمالة شنو؟ خايفة على جنينها. قال كمرضع خافت على الصغير ولم يكن ثم غنى للضير، أو لم يكن الطفل سواها يقبل، أو حامل تخشى على من تحمل. ديل قال لك المرضع إذا خافت على الصغير خافت على ولده. وكذلك قال ولم يكن ثم غنى للضير، يعني زوجها ما عنده قروش يأجر. زمان كان الناس بيأجروا شنو؟ المرضعات، تأجر لك مرضعة، لأنه في مرة لو صامت بأس بينقص لبنها، فقالوا تأجر مرضعة. دعا للزوج، الزوج ما قادر، في هذه الحالة تفطر عليها شنو؟ القضاء فقط. قال الشرط الثاني أو لم يكن الطفل سواها يقبل، زول ما عنده قروش. الشيء الثاني بقى زول عنده قروش لكن الولد أبى غير أمه، في ولد ما بيرضع إلا من أمه، قالوا في هذه الحالة ترضع شنو؟ ولده، وعليها شنو؟ القضاء. قال أو حامل تخشى على من تحمل، كذلك الحامل بعد يعني تضع جنينة تصوم شنو؟ فقط، تقضي فقط، لكن ما يسقط عنها الصيام يا جماعة. المرأة ما يسقط عنها سواء كانت حامل أو مرضع، لابد شنو؟ الأيام دي تقضيها. ثم قال ويستحب فدية للهرم أو عطش كلاهما لم يصم، كذلك التعجيل بالفطور ومثل التأخير بالسحور. يعني ذكر لك الأمور المستحبة في الصيام. أول حاجة قال لك الهرم هو الرجل الكبير الذي ضعف في بدنه. زول كبير، الرجل الكبير والمرأة العجوز. عندك زول كبير مثلا في البيت عمره 80، لا عمره 80 90 والصيام بيأثر عليه، قالوا دير شنو؟ يستحب لهم الإطعام، تطعم عنهم، تطلع كيلتين، يعني تطلع شنو؟ 2.5 كيلو للشهر، طلع 2.5 كيلو للشهر الواحد. يعني الكبير مو زي كده؟ لا الكبير ده يكون تعبان ما بيقدر يصوم، يعني أنا ما في عذر؟ ما في عذر إلا إذا كان أثر عليك الصيام. وكذلك يقاس عليه زول مريض عنده مرض مزمن، حمان الله وإياكم، عنده مرض الدكتور قال له لو صمت الصيام بيأثر عليك، في هذه الحالة شنو؟ يطعم فقط. قالوا كذلك أو عطش كلاهما لم يصم، زول بيعطش، قالوا عطش ده إما للعمل الشاق وإما لخلقة في بدنه، في زول أصلا الله خلقه بعطش ما بيستحمل، أو زول عمل في نص النهار وشق عليه الصيام لا بد يشرب قالوا مقدار ما يكفيه فقط، ويواصل الإمساك ويقضي اليوم. يعني مثلا أنت عندك شغل في الخلا، عندك زراعة لو ما عملتها وحصدتها وزبطتها يعني بتضرر ضرر كبير، قالوا يجوز لك في الضرورة يبقى عليك تشرب حاجة بسيطة وتواصل اليوم، لكن شنو؟ عليك قضاء اليوم. قالوا كذلك يستحب التعجيل بالفطور، يستحب الإنسان يما يعجل الفطور، النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر وأخروا السحور، ومثل التأخير بالسحور. تأخير السحور كيف يا جماعة؟ الفجر الآن بيطلع الساعة كم يا جماعة؟ الأذان بيدزنوا الساعة كم؟ خيار ولا؟ الخيار الثاني، الخيار أيوة 5 إلا 10. أيوة 5 إلا 10، 5 إلا 10 تسحر 200، تسحر الساعة 4:45 أو الساعة 4:40 أو 4:30. ده شنو يا جماعة؟ ده اسمه تأخير السحور، لابد يكون شنو قريب من الزمن.
أجل الفطور كيف؟ جاء الفطور بس عين في الشمس دي مجرد ما نزلت، يعني القرص حق هذا نزل طوالي تفطر. القرص نزل وفجأة ظهر بعد ما ظهر. لا دي حاجة ذكرناها المسألة قبل شوية، قلنا الزول الشاكي ده عليه قضاء يوم. لكن انت بعين في الشمس، يعني مثلا الشمس اليومين دول بتغيب الساعة 5:58 تعايل لا مجرد ما نزل قرصه هذا نزلت خلاص طوالي تفطر، يعني ما تنتظر 5 دقائق 10 دقائق، الأذان. ايوه ما طويل. طيب قال بعد ذلك ويستحب قال وصوم وقفة لغير المحرم و9 و10 المحرم و6 من شهر شوال كما 3 من كل شهر عميمة. ده جماعة صيام التطوع في أمور يستحب الإنسان يصومها. أول حاجة يصوم يوم عرفة، النبي صلى الله عليه وسلم قال احتسب على الله يكفر الذنوب شنو؟ ذنوب سنتين، السنة الماضية والسنة القادمة. قال لغير المحرم لو انت مشيت هناك حرمت وكنت يعني حاج ما تصوم يوم عرفة. قال و9 و10 المحرم، يعني يوم 9 و10 من شهر محرم تصومين، لأن يوم عاشوراء النبي صلى الله عليه وسلم قال احتسب على الله أن يكفر ذنوب سنة. قال وكذلك و6 من شهر شوال كما، قال لك برضه الصوم شنو 6 من شوال، لكن الإمام مالك كره صيام 6 من شوال. قال وأنا أكره صيام 6 من شوال حتى لا يعتقد الجاهل وجوبها. قال للجاهل الزول الجاهل قال ما يصومه، قال له أن الجاهل لو صام قال بيعتقد إنها واجبة قال ما يصومه، لكن قال يجوز يصام شنو للزول العارف أمرها. اليوم مالك قال تصوم بشروط. الشرط الأول ما تكون متصلة بالعيد، ننتظر بعد يومين من العيد أو 5 يوم أو 10 يوم. كذلك أن تكون متفرقة، ما تصوم 6 سوا، لأنه قالوا حتى ما يعتقد الجاهل إنها واجبة. في زول بيعتقد إن يوم 6 من شوال لازم يصومها، هي مو واجبة، هي من السنة. والنبي قال من صام رمضان ثم اتبع ب6 من شوال كأنما صام الدهر. لكن قال الجاهل إذا اعتقد إنها واجبة ما يصومها. وشروطها قال لك تصومها في الخفاء، ما بزول يعرفها، ما بزول يعرف إنك صائمة. ده شروط الإمام مالك، ما عليك حاجة، هي من السنة. لأنه الإمام مالك قال الجاهل ده خطير، حتى النبي صلى الله عليه وسلم قال يعني النبي صلى الله عليه وسلم كان من السنة كان بيتوضا واحدة، لكن الإمام مالك قال لا استحبه للجاهل، يعني تزول الجاهل قال لك ما توضا واحدة، لابد شنو الجاهل يتوضا 3 ترتب 3 لأن يا جماعة الجاهل الأول حي ما عنده أي حاجة في الدين ده، لا موقع له من الإعراب، يعني لابد تعرف شنو أمور دينك وتفهمها تمام وتتقنها حتى بعد ذاك تسير وتعبد الله عز وجل عبادة صحيحة. لأنه الجاهل بيعتقد إنه صيام 6 من شوال دي واجبة، عشان كده الإمام مالك كريهها. قال 3 من كل شهر عممة، يعني قال لك كذلك تصوم 3 يوم من كل شهر، يعني لو في معنى الحديث قال يزول بصوم 3 يوم من كل شهر كأنما صام الدهر، يعني عندك أجر سنة كاملة. قال لك عممة، الإمام مالك قال برضو يكره شنو إنه يصوم 3 أيام البيض، ما صوم 3 أيام البيض، مع إنه ورد في السنة عن حديث أبو ذر قال أوصاني خليلي بصيام 3 أيام من كل شهر البيض. لكن الإمام مالك قال ليه برضو؟ قال عشان من التحديد، ما تحدد لك، ما تحدد شنو أيام معينة، تصوم في أي يوم، تصوم 3 يوم، ممكن في الأسبوع الأول تصوم، الأسبوع الثاني تصوم، الأسبوع الثالث شنو تصوم. طيب قال وجاز صوم جمعة والدهر كذلك التسويك بعد الظهر. ثم ذكر لك في أمور قال جائزة. وفطر من سافر قبل الفجر مسافة القصر بقصد الفطر، تمضمض العطشان كاحتجام ذي صحة لم يخش من أسقام. الكلام ده معنا شنو؟ قال المالكية قالوا يجوز الإنسان يصوم يوم الجمعة، لكن يا جماعة ورد في السنة النبي صلى الله عليه وسلم قال شنو؟ نهى عن صيام يوم الجمعة إفرادا، تصوم يوم الجمعة وراء كذا ما الصوم، لابد تصوم يوم قبله ويوم بعده. كذلك من قالوا يجوز الإنسان يصوم الدهر، تصوم سنة كاملة صايم ديمة، لكن ورد في السنة صلى الله عليه وسلم قال لا صام من صام الدهر، لا صام من صام الدهر، يعني ما تصوم الدهر كامل، ممكن تصوم يوم بعد يوم. قالوا كذلك يجوز التسويك بعد الظهر. الحنابلة عندهم الشافعية الزول بعد الظهر ما يتسوق، يعني بعد الزوال قالوا ما يتسوق، لأنه بعد الزوال بتخرج شنو يا جماعة؟ الرائحة شنو؟ الجوع. النبي صلى الله عليه وسلم قال لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. فالحنابلة قالوا شنو؟ والشافعية قالوا ما تتسوق عشان ما تزيل الرائحة دي الرائحة الله بحبها. لكن المالكية قالوا لا تتسوق، يجوز لك تسوق في طوال اليوم، تسوق شنو؟ طوال اليوم. والنبي صلى الله عليه وسلم حث على السواك. النبي صلى الله عليه وسلم قال شنو؟ يعني السواك قال فإن السواك مرضاة للرب ومطهرة للفم. أول حاجة لما يسوق الله بيرضى عنك وبحبك. ليه يا جماعة؟ نظافة
الشيء الثاني ما بتؤذي الناس. الزول بيصلي جنبك لما تكون رايحه تكنتنا والزول قاعد يصلي جنبك يعني حتطلعوا من الصلاه. عشان كده صلى قال من اكل ثومنا او كراثا او بصلا فلا يقربن مسجدنا فان الملائكه تتاذى ما يتاذى منه بنو ادم. جاي من بيتك ومياكل لك بصل ومصايب زمان النبي صلى الله عليه وسلم قال لك ما تيجي الجامع. ويدخل فيها كذلك شنو يا جماعه الزول بيشرب السجاير. السجاير دي برضه رائحتها شنو يا جماعه خطيره. دي شنو يا جماعه قال كذلك مرضاه للرب ومطهره للفم. في الطب انه الزول بيسوق كثير يا جماعه ما بتصيب سوسه نهائي لكن من الصغر شافعك من صغير مسكوا الفرشه دي. ده العلم ما بيدعبك في شنو في الاسنان. مستشفيات كبيره شغاله اسنان حتى بعض الاطباء جعلها مجان من كثره ما الناس مرضانين بسبب شنو يا جماعه السنون دي. وسببوا كله عارفين شنو يا جماعه عدم السواك. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لولا انا شق على امتي لامرتهم بالسواك عند كل صلاه وفي روايه على كل وضوء لكن قال خايف عليهم المشقه. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لك كل ما يرى انه يرى شنو دائما يتسوق. ودائما دي ثقافه اسلاميه. حتى في الغرب عندهم لاول حاجه بيتغسلوا من الجمار ما بيتغسلوا بالمويه. ناس وسخانين وشغلتهم بالبل وما بيسووا كثير لكن دي ثقافه في الاسلام. يعني حتى الناس لما جو قطر لما جو كاس العالم يتعجبوا في المسلمين انه اي حمام فيه شنو فيه مويه تغسل نفسك. هناك ما في الغرب مويه دي خساره قالوا تجيب معك منديلك تتقشقش وتقوم. لكن في المسلمين اي زول عنده شنو تنظف ويتغسل وخدت لك الريحه جنبك واي حاجه جنبك. دي ثقافه جماعه اسلاميه. عشان كده اول باب في ابواب الفقه باب الطهاره. عشان كده الاسلام بيحب الزول نظيف دائما تكون شنو مهذب ونظيف وظريف. طيب قال وكذلك يجوز وفطر من سافر قبل الفجر مسافه القصر بقصد الفطر. يعني الزول يا جماعه لو داري يسافر قبل الفجر وكان عازم وناوي انه شنو الليله مسافر يجوز له الفطر. لكن زول عازم انه شنو الليله يعني داري يسافر بعد الفجر وليل الفجر ما نوى وقعد قالوا شنو كذلك لا بد لك من قضاء اليوم. قالوا كذلك يجوز تمضمض العطشاني. الزول عطشان يا جماعه يجوز له يتمضمض بالمويه لكن انت ما عطشان يكره لك المضمضه حتى ما يدخل شيء شنو الى البطن. قالوا كذلك يجوز كاحتجام ذي صحه لم يشق من اسقام. الحجامه يا جماعه يعني بتعالج الانسان من الامراض. عندك مرض في ظهرك عندك وجع عندك تعمل الحجامه دي. طبعا يا جماعه في حديث ان صلى الله عليه وسلم قال افطر الحاجم والمحجوم. الحنابلة قالوا عملت الحجامه في اثناء النهار تفطر طوالي. لكن المالكيه قالوا لا قالوا الناس قسمان. الزول الصحيح ما بتاثر عليه الحجامه يعملها ايوه لكن الزول المريض قالوا يعملها حتى ما تضعفه. ثم قالوا وللمريض كره الحجامه. نختم ان شاء الله طولنا عليكم. قالوا للمريض كره الحجامه. المريض مكروه له وشنا يا جماعه يحتجم في نهار رمضان. قال وذوقك الملح او اقتحامه. مضغ الملح لو تباخ ولا حاجه زي دي او مويه العصير ويش مضغ في نهار رمضان انت لو صايم مكروه. يعني لو ذقتها ما عليك حاجه مكروه كراهه. لكن الشرط تمجه او اقتحام يعني تمجه تبزغ ايوه. كذلك المكروه مقدمات الوطء حيث علمت سلامه الانزال والا حرمت. قالوا كذلك يكره الانسان مقدمات الوطء كاللمس والجس والقبلة والمباشرة. دي قالوا مكروهة. قالوا شنو ده مكروه برضو. قالوا لو علمت السلام انك اذا كان قبلته وعملت حاجه زي ما بيؤثر على صيامك. قالوا الا حرمت لو انت ما عارف نفسك قالوا تحرم عليك. قال لكن اذا امنى قضى وكفر. لو تتعمدت وعارف نفسك ما عارف نفسك تقضي نفسك يعني حصل منك المني قالوا تقضي وتكفر. قالوا حيث امذى فالقضاء قد قرر. امذى يعني خرج منه المذي عليه القضاء فقط لانه المذي صعب الاحتراز منه. ثم قالوا ولم يجوز لذات زوج النفل حج وصوم واعتكاف اصلا الا باذنه وله ان يبطله على التي يحتاجها فلتسال. المراه يا جماعه قالوا لا يجوز لها اذا كانت مزوجه ان تصوم صيام النفل ولا ان تحج حج النافله ولا كذلك ان تصوم صوم النافله ولا تعتكف الا باذن الزوج. قالوا وله ان يبطل صيام النفل اذا كانت صايمه وهو جاها بالنهار لقاها صايمه ولا تفطر ولا على كيفك يجوز له. قالوا على التي يحتاجها فتسأل. قال المرأة كان محتاجة تسأل شنو تسأل زوجها إن دار شنو تصوم. والله أعلم وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير.